شهر 2 2018 قررت حكومة البحرين سحب 17,000 كتاب وإعادة طباعتهم لأنه كان مكتوب على إحدى الخرائط باللغة الإنجليزية Persian Gulf أي الخليج الفارسي. وفي إطار المناوشات مع إيران استخدم الرئيس الأمريكي دونالد ترامب مصطلح الخليج العربي في إحدى تصريحاته التلفزيونية. مرحبا، معكم يوسف المقيد وهذا أول فيديو إلي على اليوتيوب على قناة بوليمر. خلينا نشوف الخليج عربي ولا فارسي. ما بدي أخوض معكم في تفاصيل تاريخية كثيرة، لكن الخليج انعرف عبر التاريخ بمسميات عديدة، من بينها بحر العرب وبحر البصرة وبحر فارس وبحر القطيف وغيرها من المسميات. لكن الاسم الأكثر شهرة والأكثر استخداما والأكثر تداولا عبر التاريخ والأكثر وجودا في المراجع العربية والأجنبية والفارسية الخليج الفارسي. الخليج الفارسي. بعرف انه في حواجب ارتفعت وناس بتقول الخليج احنا بنعرف انه عربي، لكن خلينا اقول لك التسمية هاي من وين اجت. في البداية تسمية الخليج العربي مش جديدة، يعني موجودة في وثائق تاريخية قديمة لكنها ما كانت مستخدمة على نطاق واسع. وقصة تسمية الخليج بالخليج العربي بتبدأ مع نهاية الاستعمار في منطقتنا العربية، حيث تنامى شعورنا بالقومية العربية وبدينا كعرب نبحث عن هويتنا الجامعة. وتعزز هذا الامر بوصول جمال عبد الناصر للحكم، واللي بالمناسبة في إحدى تصريحاته قال: من المحيط الأطلسي إلى الخليج الفارسي كلنا عرب بنتكلم لغة عربية، هذه قوة يجب أن يعمل لها حساب. من المحيط الأطلسي إلى الخليج الفارسي. ودار نقاش كتير معمق، هو الخليج ليش اسمه فارسي؟ خلينا نشوف الخريطة. بنشوف انه الخليج بيمتد من خليج عمان اللي هو امتداد لبحر العرب، وبينتهي عند شاطئ العرب ومحاط بالعرب من كل جانب. حتى من ايران تسكن القبائل العربية على ضفاف الخليج الشمالية الشرقية، وفي سلسلة جبال ضخمة تفصل ما بين التركيبة السكانية الفارسية وما بين الخليج العربي. النقاش هذا ما كان عند العرب لحالهم، في رحالة أجانب انتبهوا للموضوع، من بينهم الرحالة البريطاني رودريك أوين اللي قال في كتابه عام 57 وثائق الخليج العربي الفقاعة الذهبية أو الفقاعة الذهبية وثائق الخليج العربي، إنه أنا لما أجيت على الخليج توقعت ألاقيه فارسي زي ما مكتوب في كل الخرائط، لكن تفاجأت بإني لقيت الخليج عربي. ولما بحثت في التاريخ تأكدت بأنه تاريخ الخليج عربي، وأنه السيطرة الفارسية تاريخيا على الخليج كانت قصيرة. عموما العرب اعتمدوا تسمية الخليج العربي للخليج، وبعض الدول العربية خاصة في الخليج بدأت في حملة علاقات عامة لنشر تسمية الخليج العربي على المؤسسات والدول ووسائل الإعلام العالمية. وفي سنة 1970 قررت الهيئة الإذاعة البريطانية BBC اعتماد تسمية محايدة للخليج، وهي أنها تقول الخليج وبس، لا عربي ولا فارسي. بالنسبة للBBC كانت هي تسمية محايدة بين تسميتين مختلف عليهم، أما بالنسبة لإيران فكان هذا حذف لكلمة الفارسي من مسمى الخليج. الBBC لحد الآن لها تأثير كبير، لكن في السبعينات كان تأثيرها أقوى، وبالتالي تبعتها وسائل إعلام كثيرة في اعتماد تسمية محايدة للخليج. مع انتصار الثورة الإسلامية في إيران عام 79 طرح القذافي وبعض المفكرين تسمية توافقية للخليج بأنه احنا نسميه الخليج الإسلامي. إيران لقت أنه هاي التسمية برضو فيها تعدي على قوميتها وفيها سحب للمسمى التاريخي للخليج، فقررت رفض التسمية، وهي التسمية انتهت من التداول مع بداية الحرب الإيرانية العراقية. لحتى الآن معظم دول العالم معتمدة تسمية الخليج الفارسي، حتى الأمم المتحدة. هنا ممكن حدا يسأل ويقول مدام إيران كتير من دول العالم معتبراها دولة مارقة، وهي في حالة عداء مع كتير دول قوية في العالم من بينها أمريكا وإسرائيل، فليش لحتى الآن هاي الدول بتعتمد تسمية الخليج الفارسي؟ ليش ما تسحب هاي التسمية وتسميه بالخليج العربي؟ خلينا أقول لك إنه دول العالم ما بدها تدخل في صراع إعادة تسمية المناطق الجغرافية على أساس سياسي. يعني باكستان والهند كانوا دولة واحدة ثم انفصلوا، تيجي الآن باكستان تقول أنا بدي أسمي المحيط الهندي بالمحيط الباكستاني أو المحيط الإسلامي، وتيجي أمريكا تقول أنا بدي خليج المكسيك أسميه خليج تكساس. وليش نبعد كتير؟ خلينا في موضوعنا. تيجي إيران تقول أنا بدي خليج عمان أسميه خليج إيران، وعلى هيك يعني مواضيع كتيرة. في المقابل جامعة الدول العربية بتعتمد تسمية الخليج العربي، وتقريبا ممنوع استخدام مصطلح الخليج الفارسي في معظم الدول العربية، خصوصا دول مجلس التعاون، اللي بالمناسبة إذا حدا انتبه للتسمية الرسمية تاعته كلمة العربية عائدة على الدول مش على الخليج. أما عمنا جوجل فلما تفتح خرائطه بكون جايب لك التسميتين، فبقول لك أنت وقناعتك نقي. يعني بعد كل هاي الدوشة إيش نسمي الخليج؟
حسب رأيي إنه الإجابة بسيطة. لو كنت أنت عربي فخلص اسمه الخليج العربي، وإحنا خلصنا قصة شو اسم الخليج، سميناه مش من اليوم، من 70 سنة في الجرايد، في المدارس، في الكتب اسمه الخليج العربي. أما لو كنت أنت إنسان أجنبي أو عربي ناطق بلغة تانية بتحكي مع جمهور تاني، من الأحسن أنت تقول الخليج الفارسي. لو بدك توضح تقول في منطقتنا العربية بنسميه الخليج العربي، يكون كويس. لكن لو قلت لهم الخليج العربي هيك مباشرة، في كتير ناس مش هتفهمك لأنه ما مرت عليهم التسمية قبل هيك. وهي النقطة بتنطبق على وسائل الإعلام الإيرانية الناطقة باللغة العربية. يعني أنت مدفوع لك فلوس عشان توصل رسالة معينة، تحاول تقنعنا بأفكار معينة، فأنت لما تيجي وتحط لي تسمية الخليج الفارسي، كتير مواطنين عرب بسيطين ما مرت عليهم التسمية هاي، فيصرف في مخه يقول وين الخليج هذا، عن أي موضوع بيحكوا، إيش فيه. عموما لو انت وصلت لهي النقطة في الفيديو ففي احتمالية لو صغيرة انه ممكن يكون الفيديو عجبك، فلو عجبك لايك وشير واشتراك للقناة. سلامات.